تدخل واحد الباك اللي يعاود في الفيديو إيديتينغ ديالك سواء أفتر إفكت ولا بريمير برو كلشي تقريبا. أول حاجة كنطابيو هنا بريمير كومبوزر، كندخلو هنا كنديرو داونلود فور ويندوز صافي. تانستالي ديك الساعات بريمير برو كتجيك دير انستالي اول صافي باش كانستالا عندك، ولا افتر افكت بحال ما هكا صافي. ملي كدير انستالا كتانستالا كلشي كتجي للبريمير برو، كتدخل البريمير برو كتجي هنا لويندوز حيت مغتلقاش ويندوز طفي هادي تلقى هنايا تكليكي غادي تلقى هنايا تلقى كاع هادشي، غتلقى كلشي ترانزيشن ساوند افكت شيب اليمنت كلشي هنا كلشي.